Salam. Le dernier cas particulier de la Constitution, c'est la libération par anticipation. Qui fait la libération par anticipation? J'appelle 25%, je reçois un ou plusieurs associés, 50% maintenant, ou là 70%, ou là 75%, ou là 80%. Donc je reçois le montant qui est plus de ce que j'ai l'appel. Dans ce cas, je vais dire, فاش توصلني الفلوس زايده كنكونستاتي بان الفلوس زايده ملي غادي ندير ليكريتور غادي نلقى بان عندي واحد لو ديكالاج صافي دير ان المونطون اللي في لا بنك كبر من داكشي اللي درت ليه لابيل هذاك الشيء هو ديك لا ديفيرونس هي المونطون اللي تفيرسا ليا باغ انتيسيباسيون هذاك المونطون اللي تفيرسا ليا باغ انتيسيباسيون انا تنحطو في لو كونت ديال اون ديت انفير لا سوسيتي اون ديت دو لا سوسيتي يعني ان لا سوسيتي كيتسالني داكوغ هو لو كونت 4468 اللي ديجا خدمنا به هذاك لو كونت كنحطو في الكريدي وكنبقى اشاك فوا في لي زابيل اللي جايين غادي يكونوا لي سوم ناقصين غيكون فيهم واحد لو مونك ديال لا بار ديال داك لاسوسي راه ماشي ما خلصهاش ليا راه خلصها ليا مي خلصها قبل من الوقت ديالها دون سو كا داك لا ديفيرونس اللي غادا تكون غادي نبقى نعوضها انني كنديبيتي هذاك لو كونت حتى يتقادا دونك سي تري سامبل il faut seulement maîtriser les calculs ونقاد الامور ديالي ونكون عارف شنو هما لي زيكريتور كونطابل اباسي شحال عطاني لاسوسي وسورتو نعرف شحال لو مونطون اللي تفيرس ليا باغ انتيسيباسيون انا جو فو دون ان اكزومبل بور بيان كومبروندر درت ابل ديال 25% و جي روسو 50% هذيك 50% ماشي كلها معتبره باغ انتيسيباسيون فيها 25% كانت اكزيجيبل عليه كانت اوبليغاتوار خصو يجيبها اللي هي لا سوم اللي درتيها لابل اللي هي 25 إلا حيدت 25 من 50% غتبقى ليا 25% أخرى هذيك 25% هي اللي غادي نعتبرها فيرسمون باغ أنتيسيباسيون وهي اللي غادي نحطها في لو كونت أوتر كونت d'associé créditeur. On va voir ça tout de suite un exemple et nous allons comprendre Inch'Allah le fonctionnement ou les mécanismes de comptabilisation de le versement par anticipation. Alors on se retrouve de nouveau l'exemple pratique de le cas de l'associé versement anticipé, ça veut dire شي associé مني كيعطيني الفلوس قبل من الوقت ديالو ça veut dire تيسبق ليا واحد لابار اللي هي زايده كنسميها le versement par anticipation. Donc là on a un exemple, la société anonyme qui a été créée le 2/3/2015 au capital de 3000 actions d'une valeur de 200 chacune en numéraire, d'accord. Les apports sont libérés au minimum légal, ولكن كلشي libéré au minimum légal sauf monsieur Raqib اللي عنده 500 actions qui a libéré 75% de son apport. Ça veut dire, عطاني 75%. مي هذيك 75% attention راه ماشي كلها versement anticipé. 75% كتحيد منها هذاك الشيء اللي درتي ليه لابيل اللي هو 25%. يعني غتبقى 50% هي versement anticipé. يعني هو سبق لك الفلوس. Ça veut dire ان في لي prochains appels خاصك ترد البال مع الفلوس اللي هو ديجا مسبق لك. Alors, le 1er mai 2015, le conseil d'administration appelle la moitié, d'accord, à libérer avant le 10/5. À cette date, tous les associés ont répondu. Donc, l'associé Raqib ما غاديش يخلص علاش حيت هاد لي 50% اللي كيدويو عليهم في هاد لابيل هو ديجا فيرساهم هنايا. دونك خصني لو ميكانيزم كونطابل باش نقدر نريغولاريزي لا سيتوياسيون. Alors, je vais commencer par le premier appel. Fait 3000 actions fois 200 fois 25%. يعني 150 000. Alors, premier appel قلنا نعاودو نفكرو شوية 34 61 associé compte d'apport en société 150 000. Capital social في الكريدي 600 000. وداك لا ديفيرونس تتمشي في 11 19 actionnaire capital souscrit non appelé شحال لا ديفيرونس اللي باقا 450 000. هذا هو لو بروميي ابل. الوغ لا ليبراسيون ديالو غتكون غير لا بونك علاش حيت عندنا تو لي زابور بالنيميرير
ولكن on doit faire attention. هاد لا بنك هادي ما غتكونش فيها غير 150,000 غتكون 150,000 زايده بلو فيرسمون انتيسيبي ديال لاسوسي رقيب. لاسوسي رقيب عنده 500 اكسيون كل وحده كتسوى 200 وجاب ليا شحال باغ انتيسيباسيون جاب ليا 50%. غتقول لي ولا هو فيرسا لينا 25% ولكن 25% فيها 25 ها هي داخله هنا 25 في البرومي ابيل داخله هنا يعني حنا كنشوفوا غير داكشي اللي جاب ليا كنحيدوا منه لابيل داكوغ. دونك هنايا غادي نلقاو بانه زادني 50,000 supplémentaires يعني في التوتال جو في recevoir 200,000 34 61 associé compte d'apport en société شحال كان فيه 150,000. الوغ هنا غيخصني واحد لو كونت فين غادي نحط هذوك الفلوس اللي خلى عندي لاسوسي رقيب. هذاك لو كونت هو اللي خدمنا به ديجا في الفيرسمون انتيسيبي 44 68. كاين اللي كيخدم به كيف ما هو في بلان كونطابل، كاين اللي كيزيد هنايا واحد كيسميه اكسيونير فيرسمون انتيسيبي. انا غادي نخدم به غير كيف ما هو اوتر كونت داسوسي كريديتور. شحال فيه هذيك الفيرسمون انتيسيبي ديال 50,000. دونك انا شنو درت هنايا تو سامبلومون حطيت هذوك الفلوس هنايا واشاك فوا غادي نبغي نهز منهم غادي نديبيتي هذاك لو كونط 44 68 بهذيك لابار اللي انا باغي اللي هي اللي غادي نحتاج نديرها في الدوزيام ابيل. الوغ الدوزيام ابيل كانت فيه لا مواتي. الدوزيام ابيل كان لو بروميي 5 كانت فيه لا مواتي. طوندينا ندير لا دات من دات. الوغ غادي بيتي 34 هاد المره 62 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. شحال لا مواتي ديال الكابيتال هي 300,000 حيت الكابيتال هو 600,000 وغادي نكريديتي 11 19 اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي 300,000. السؤال دابا واش في لو جور دو ليبراسيون كاع لي اسوسي غادي يخلصوني؟ نو. لاسوسي اللي هو مسيو رقيب ما غاديش هاد 300,000 فيها لابار ديال مسيو رقيب. كي مسيو رقيب ما غاديش يخلص. علاش؟ حيت هو ديجا مسبق ليا هذيك 50%. انا كنشوف دابا كون كان رقيب مسبق ليا 25% غادي يجيب ليا غير 25%. مي هنا دابا هو مسبق ليا 50% كامله. داكوغ. دون سو كا غادا تكون في لا بنك غتكون 300,000 ناقصه 50% ديال لاسوسي رقيب اللي هي 50,000 يعني غتكون 250,000. وكيفاش غادي ندير باش نكومبونسي هذيك 50,000 اللي ناقصه؟ هاد لو كونت قلنا قبيله الا احتاجيتو غنديبيتي. غادي نديبيتي 44 68 اوتر كونت لاسوسي كريديتور شحال 50,000. الا حسبتي هاد الجوج هادو غتلقاهما 300,000 و دون سو كا غادي نقدر نكريديتي 34 62 سون بروبليم. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. فوالا. دونك دابا لاسوسي كان مسبق ليا 50% واحتاجيتها يعني في التخوازيام ابيل غادي يخلص بحالو بحال لي زوطر. كون كان مسبق ليا 75% في لابيل الثالث حتى هو ما غاديش يخلصني. دونك بور كونكلور ملي كيعطيني لاسوسي فيرسمون ديالو باغ انتيسيباسيون كنحطو في الكريدي ديال لو كونت اوتر كونت داسوسي كريديتور وتنخليه تماك بحال نخبي فيه الفلوس. اشاك فوا كنديرو شي ابيل غيكون ناقص بيان سور وكنكومبونسي هذاك الشيء اللي ناقص باش بانني كنديبيتي داك لو كونت 44 68. Et voilà pour la comptabilisation de l'actionnaire versement anticipé. ونكونوا كملنا la série ديال les vidéos relatives à la constitution. D'accord? غادي يبقى لينا la deuxième partie اللي هي l'affectation du résultat.